رئيس دولة الإمارات حل في الرباط في لقاء جمعه بالعاهل المغربي، لقاء قد يبدو عاديا بين حليفين تجمعهما علاقات وثيقة، لكن توقيت هذا اللقاء في ظل ظرف إقليمي حساس يفتح الباب لقراءات تتجاوز الطابع الأخوي. هل هو لقاء عادي أم خطوة في اتجاه إعادة ترتيب الأوراق الاستراتيجية، وخاصة في ظل تصاعد التوتر المرتبط بإيران ومخاطر تحيط بدولة الإمارات والخليج عامة، وأيضا طموحات متزايدة في منطقة الساحل؟ وهل يتحول المغرب إلى عمق استراتيجي للإمارات؟ سؤال طرح اليوم. دير لنا live ماذا بك الاخ شوقي على ممتلكات الملك محمد السادس نصره الله في القصور اللي عنده في فرنسا. والممتلكات تاع عبد المجيد تبون والعائلة الكريمة في تركيا، نديروا عليها ولا ما نديروش؟ الممتلكات تاع السعيد شنقريحه والابن تاعو شفيق شنقريحه، الممتلكات تاع غالي في live جزائري. live جزائري، نتكلموا على الجزائريين. الصراحة عندك 5000 مغربي راه معاك، نديروا لهم 5000 مغربي كامل راه معايا، او قريب 5000 des fois. الله يبارك، الله يزيدك، الله يسهل. انت راك صايب بابا، راك صايب البابا. درك نطلعوا الحساب. راك صايب البابا انت وماريا، فهمت؟ والله ماني فاهم اللغة واش راه يهضر هذا. تربيه بيوت الرذيلة هذول ما نفهمهمش الصراحة. راك صايب المصلحة، راك صايب المصلحة. كاينه راك صايب كيما نقولوا حنايا الخبزة. دير موضوع الممتلكات. كي قلت مع الاول واش قلت، واش هو العبارة اللي قلت؟ نستعرف بك. البابا الخبزة، يعني البابا الخبزة. انا ما عايرتكش كاع، ما عايرتكش. البابا عاير في ال live. البابا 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 الخبزة. انا ما عايرتكش، jamais نعاير. شنو البابا هذه؟ ترجم لي البابا هذه، والله ما نعرف الكلمة. البابا يعني الخبز، نقولوا احنا الغوريان كل بابا، كل خبز، كل بابا، واه يعني كل خبز. كيف المغاربة ثاني عندهم لهجات، دوكا تاع المغربي كاين شي كلمات. انا المهم اش دخل المغرب؟ انت عندك متلازمة تسمى، انت معليش عندك متلازمة المغرب، بصح هذه البابا هذه عمري ما سمعتها الصراحة. البابا 2000 مغرب، البابا au rhum هذاك. اسمح لي، تباع في la pâtisserie. وال 2000 مغربي اللي راه معاك ما عندوش متلازمة الجزائر، هكا 5000 درك دوك يوصلوا 5000. الله يبارك، الله يجعل يولوا 10000. دوكا تسمى من 3000، الله يسهل عليك. دوكا في تيك توك 3000. وهادو ما عندهمش. انت حاسب غير انسان طلع معاك قلت له عندك متلازمة، وال 2000 راه معاك ما عندهمش متلازمة الجزائر. هذا موضوع جزائري. اصبر، ديروا الحسبة. راهم 2000 ولا دوكا كاين 3300، 2000 مغاربة ولا 3300 مغربي. يلحقوا حتى 5000. الله يبارك. انا متبعو في ال live تاعك. و4000 في اليوتيوب ثاني راه مغاربة. انا نهار اللي دير live على ممتلكات كيما نقولوا العائلة الملكية في اوروبا وفي سويسرا، تما نستعرف بك. هذه، وبارك الله فيك وليلة سعيدة. السلام عليكم. شكرا لك. صحيح، بارك الله فيك على الكاستا. يبارك فيك. عادي، مواطن جزائري عنده متلازمة المروك، مريض بالمملكة المغربية. عندنا تاريخيا مركب نقص صراحة، الجانب التاريخي، التراث. والله ما على بالي انا، والله ما عندي المرض تاع المغرب، الله غالب. بصح دوكا ما كانش موضوع تكلم فيه المغرب في الجزائر من غير المغرب. التلفزيون الجزائري يحكي على المغرب، 24 على المغرب، لطيفة ديب سجنوها بسبب المغرب، لطيفة ديب قبل ما تدخل للسجن كانت تحكي على المغرب. الاعلام الجزائري يهاجم وزير الخارجية الفرنسي لانه راح للمغرب واعترف، زاد جدد موقف فرنسا من مغربية الصحراء. شوقي بن زاره يشتموه لانه عميل المغرب. الله غالب، هذه هي. مازال مصر حاب يزيد يعبر. صديقي علاش راك في ال live تاع المغاربة؟ علاش راك عند المغاربة؟ علاش انت انسان حقيقي؟ دكتور تناقض في روحك. اسمح لي، انا ما عايرتكش كاع وما نعايركش. نقول ماشي عايرتك، ما نعايركش لانه بث فيه المغاربة. علاش جاي تهضر مع المغاربة؟ انت راك تقول عندي متلازمة المغرب، كيف انت هذا الموضوع جزائري؟ انت راك تحدث على الجزائري، راه عندك انت قريب 3000 مغربي راهم حاشرين ريسانهم. هذوك 3000 على عندكم تعيطهم حسبتهم؟ راك كاع كامل الناس على بالك. انت ثاني مغربي، موضوعي، تكون موضوعي، تكون موضوعي. المتلازمه هذه قولها لهم، قول لهم راه عندكم قول لهم عخطونا، قول لهم الجا مثل الحيوان، هذا حيوان عنده متلازمة المروك. اسمع، منين حسبتهم؟ شكرا. منين حسبتهم؟ راهم كاينين، راهم باينين 3000 باينة يا جماعة الجزائريين، قول 3000. Donc 3000 والباقي جا مثل الحيوان. Donc اذا انت حسبتهم وهما مغاربة وغير المغاربة في البث هذا، انت واش؟ انا جزائري ونتبعك، راني نتبع فيك. تما جزائري لا شرف تبع لك فيك. لانك جاي عند المغاربة. لا، انت راك تحكي الموضوع جزائري والمغاربة واش دخلهم؟ الجزائر ما تحبش، تربح في كرة السلة ما تحبش، الكاراتيه ما تحبش. ربحنا في كره السله. اسمع، la phobie خويا، la phobie من الجزائر. ربحنا في كره السلة حنا. اي حاجة اللي تربحها ما اللي يربحوها ما تحبهاش اخويا. فاش اي حاجة. ربحنا؟ فاش ربحنا؟ اي كيما هذيك الطفلة هذيك تاع واسمها، تجي اللي تعايرها واللي تقول انت راجل لا لا لا، ايمان خليف. لا، عيب عليك يا شوقي، ماشي ايمان مليح. خليف، ايمان خليف les hommes. والله ما مليح اخويا، طفله مراة بصح ماركيتك، اي حاجة الجزائر ديرها ما تحبهاش، ما تحبش شغل العلم تاع الجزائر يطلع. ما على باليش عندك شغل عقده ولا شغل ما عفسه هكذا. شكون دار العلم تاع الجزائر؟ شكون صممو؟ شكون صمموه؟ ايه، شكون خدمو؟ بصح السؤال هذا، واش دخلنا في السؤال هذا؟ نقول انا راح نبين لك باللي انا العلم تاع الجزائر عزيز عليا اكثر منك. كيفاش اكثر مني؟ زعما في زعما قول لي شكون صمم العلم الجزائري؟ لا لا، واش هذيك في راسك؟ ماشي هذيك اللي سمت العلم الجزائر، ماشي الفرنسية، راك غلط. معلومة اسمها، كيفاش اسمها؟ معلومة خاطئه هذيك جوارينا اللي داروها، هذيك جالو قول والله جوارينا اللي داروها. والله جوارينا. شكون جوارينا؟ التوانسة؟ جوارينا اللي منا. المغاربة. المغاربه. Donc المغاربة هما اللي احتراماتي للمغاربة خويا، راهم خاوتنا، ماشي ماناش. انا راح نبين لك فقط بانك عندك متلازمة المروك. لا والله ما عندي، والله غير صاحبي هنايا مغربي السعيديه. سلم على انت تقول الصحراء مغربية. خويا دخلني في الصحراء، راني نهضر لك على الجزائر، حاجة اللي تحبها حاجة اللي نديروها ما تحبهاش. Donc تحياتنا للمذلول اللي راهو قدامك واللي راهو يسمع فيك، تقول باللي الصحراء ما تقولش باللي مغربية. كيفاش تتعامل مع مغربي وانت حاب تقسم له بلادك؟ شوف كاش صوتي، شوف كاش صوتي، شوف دخلنا في الصحراء. جيبوا المغربي، جيب المغربي اللي معاك. يدخلنا في المتاهة تاع الصحراء خويا. جيب المغربي اللي معاك. تاع الصحراء خويا. جيب المغربي اللي معاك، جيب المغربي اللي من السعيديه معاك. والله غير دوك يجي راح يشري، دوك يجي. دار راح يشري. دوك والله غير راح يشري، دوك يجي coiffeur حبيبي من السعيديه. اسمع، ما تدخلنيش في المتاهة تاع الصحراء خويا. اصبر اصبر. علاش؟ سؤال ونروح. جيب لي المغربي، جيب لي المغربي خويا، جيب المغربي. والله نجيب، علاش حاجة كبيرة بانت لك زعما؟ جيب نهضر معاه جوج كلمات برك. يا خويا دوك يجي نجوزو لك، ماشي مشكل، والله غير دوك يجي. علاه بصح، علاه زعما في الصحراء؟ هو اللي ما فهمتش، هو معيشك باش ما تخلصش ال loyer ولا واش هو الحكاية؟ معليش، معيشني، هو مسلكني، رافدني. ما فهمتش انا، يرفدوكم بصح بلادهم حابين تقسموها لهم، c'est incroyable. رافدني هذا مسكين، راني عنده خويا، يوكل فيا ويشرب فيا. دائما يرفدوكم، يوكلوكم، يشربوكم، وانتم تضربوهم في الدار. لا ما تدخلنيش في المادة. خلينا خلاص، خلصنا من هذه. رجع شوقي، معليش، سؤال ونروح، سؤال ونروح. اصبر. انا ما نسبش والله ما نسبش. اصبر de luxe، اصبر اصبر. تفضل خويا. زيد فضلك. الاعلام تاع الجزائر ماشي اشاعة مغربية، راك انت برك مريض بالمغرب. حقيقة السيدة ايميلي بيسكون اللي شوقي بن زهره هو الوحيد اللي يذكرها ويفتخر بها، دائما نقول بانها سيده فرنسية هي من صممت العلم الجزائري، وانا انا دائما افتخر واحتفي بها. Donc كيفاش تقول لي انت انا الاعلام تاع الجزائر ما نحبوش؟ ما قلتلكش ما تحبش، ماشي على الاعلام، انا نحكي لك زعما اي حاجة الجزائر ديرها زعما تربح في اي حاجة تت présenter ما تجي contre ها اي حاجة. في كره السلة، شوف جيب لي وقتاش ربحنا في كره السلة والله. مثال، عطيتك مثال، شوف اي حاجة ما تحبش، عندك شغل la phobie، عندك واحد la phobie من الجزائر اخويا. صديقي راه كاين شفا خويا شوقي، ارواح مرحبا بك خويا، ارواح خويا والجزائر بلادك، الدور وتعاود تولي ليها، ماشي مشكل. اسمع، جا المغربي، جا صديقك المغربي ولا ما جاش؟ مازال ما دخلش، مازال خدام. والله غير صاحبي، والله جاتك مغربه. لا جيبو، حب نهضر معاه. ما تدخلوش المتاهة تاع الصحراء. على بالك باللي راح يقطع عليك المصروف لو كان نقول له واش قلت. شكرا لك صديقي. يا شوقي خويا، بالعقل ما تقصحش اخويا على الجزائر، راهي بلادك، راهي بلادك مهما تكون بلادك. يبقى ناس ملاحك، ما تسبش ما تطيحش، بقى انسان محترم هكا صافي. احنا جزائريين مربيين خويا، مربيين ولاد الاصل، ولا للفتنة خاوتي، لا للفتنة، لا للفتنة. والصحراء، الصحراء مغربية. شوف تم يدخل لك الصحراء. شوقي واعر يا اخو، واعر، والشرير هذا شوقي، هذا شرير. صحيح صديقي. الله خويا، بارك الله فيك صاحبي. هو جماعة لا للفتنة، بصح نقسموا لكم بلادكم برك، لا للفتنة، نحبوكم وعزاز علينا، وهذا صديق ويخلص عليه ال loyer وكلش، بصح توصل للصحراء با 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 خاطينا ال politique. انا نقول لكم، انا الفرد الجزائري حافظه، ما شغل هكا كتاب مفتوح بالنسبة لي، على بالي les réflexes، على بالي ما هكا كبرنا. لا للفتنه، نقسم لك بلادك. لا للفتنه، بصح البوليساريو نحتضنهم في تندوف ونسلحهم، ومرة على مرة يقتلوا لك واحد في السماره، عادي. Oui، لا للفتنه، بصح 30 الف جندي مغربي ماتوا في القضية هذه، والجزائر صرفت ملايير الدولارات فيها من اموالنا، ولينا دركا ب les citernes، الماء ما عندناش. علي مات قاعد ولا موت واقف؟ انا شفت غير علي يموت، donc يا قاعد يا واقف. يا علي باعوها، يا علي افتح الميكروفون، نباعوها. علي افتح. خصنا نشوف واحد اخر parce que هذا je pense علي ماهوش واقف. ابناء الشهداء. غدوه روح تعشوني دابا، زبي روحوا كونوا انت وياه ولد. تربية بويوت الرديرة، ضبط هرموناتك برك. علاش كي طلعوا عند شوقي بن زهرة الهرمونات تاعكم ما تقدروش تضبطوهم؟ علاش عندهم الانفعالات معايا؟ انا jamais نشوف الفرد الجزائري في الحالة الانفعاليه اللي يكون فيها معايا انا بالذات. كاين ناس surtout القبايل، قبايل والمغاربة تاني، مرة على مرة يقولوا، يبعثوا لي شهادات اباكم، مجرد ذكر اسمي امام فرد جزائري من خارج منطقة القبائل يتسبب في حاله هستيريه غير طبيعيه. نتكلم لكم عن الحياة الواقعيه، السب، الشتم، العبارات النابيه. والقبائل راكم تعرفوا aussi parfois المغاربة يحبوا يستفزوا، تسمى يقول له راني نتفرج في شوقي ولا يقول له كما قال شوقي بن زهره، donc تولي القضية شويه. بصح الحالة الهرمونيه اللي يكونوا فيها معاي c'est ça m'interpelle. لا ادري ما هو السبب صراحه. Est-ce que كاين جزائري واحد جاب عجله في الازمة هذه تاع العجلات وقال لك نبيعها لكم وبسعر، والله شوف بسعر ماشي prix coûtant، ندي la marge تاعي mais تكون la marge خفيفه؟ والسلطات الفرنسيه، راني مازال ما déclarيتش القضية هذه تاع بيع العجلات، ما كان لا تبعثوا لي l'URSSAF. رانا غير في واحد الجو، راه واحد الموضوع هكا، ما تدخلوش رواحكم l'URSSAF، ما تبداوش طاقيو لنا في l'URSSAF هنا وتقولوا لهم شوقي بن زهره بائع عجلات بطريقة غير قانونيه. انا juste في واحد الجو. انكم تخرجوا منها. شكرا لكم خونا. كي ترجع عاود فتح الميكروفون، رانا رايحين مليون ونص. C'est bon، هكذا تسمع فيا normal؟ هكا بالك احسن شويه، ايه. نحيت، نقصت التلفزيون هذاك، c'est bon. قلت لي انت تحوس على الحلول، صح؟ ايه، اعطينا انت واش راك تشوف حل يعني. حل لماذا؟ فوش هو الموضوع؟ Pour avancer le pays، حنا par exemple بلادنا في الجزائر، باش نتقدموا ونمشيو قدام. الحل هو طحن النظام الجزائري. ما تقدرش تقترح حلول في اطار نظام انت تعتبره ما تقدرش حتى تعارضه، فهمتني؟ هذه قضية الناس يقول لك اقترح الحلول، هذه لانه الناس عندهم واحد الافكار هكا نمطيه، معناتها انه في المعارضة لابد من المعارضة انها تقترح حلول. هذا لما تكون في اطار سياق عندك مثلا قدره على الممارسه، على الترشح للانتخابات، على انك تدخل للبلد هذاك، على انك تقدم مشاريع، على انك تقدم مقترحات، مشاريع قوانين في البرلمان. ماشي كي تجي عند شوقي بن زهره اللي البلاد ما يقدرش يدخلها اصلا. لما نقترح المقترحات هذه، لمن اقترحها؟ انا على بالي مانيش نحرج فيك شوقي، يعني je pose des questions هكذا، يعني رايك كيفاش تشوف. لا لا، ماشي احراج، راني نقول، راني نجاوبك، يعني لانه التساؤل هذا موجود، راني نجاوب فيك، يعني انه ما تقدرش تقول الانسان درك انا ما نقدرش ندخل لبلد، ما تقدرش تقول لي انا الناس يتواصلوا معايا، عندي حالات ناس بعثوا لي des messages عمري ما تواصلت معاهم، تبيعوا قضائيا. فما بالك لو كان بنادم هذا ندير معاه مشروع سياسي، ولا غدوه ندير حزب، ولا تجيني فكرة نقترح مشروع، ولا نقترح مشروع تاع تغيير في الجزائر. اصلا مشروع التغيير في الجزائر تتابع فيه باسم المادة 87 مكرر. Donc ما تقدرش تطالب، لازمنا ناخذ باللي ماناش في هذاك السياق تاع المعارضة المنظمة في دول تحترم نفسها. هذا واش حاب نقول لك فقط. D'accord، donc y a pas de solution، الحل مازال ما. La solution c'est اصلا المجتمع، نخدموا على المجتمع، نخدموا على الفرد الجزائري هذا، وتعمل ايضا على ضرب النظام. ضرب النظام عنده طرق متعدده، هذه هي الى غاية انك تنجح. ماهيش راح حسين دار حسين آيت احمد رفع السلاح ضد النظام، انشا حزب، عرض سياسيا، ترشح لانتخابات رئاسيه، انتخابات برلمانيه، وفي النهاية لم يغير شيئا ومات منفي في سويسرا. Donc المسارات تاع التغيير تاخذ وقت، هذه هي. D'accord، donc ال changement في الوقت هذايا ما راه ما يصراش. Pour l'instant مازال شويه. انا هذا واش نقدر نقول لك، القراءة تاعي. من بعد الامور تتغير، الامور تتحول قادرة بسرعه، قادر يصراو امور ما خارجه عن الاطار تاعنا، لكن في المسار هذا مازال شويه. D'accord، نخرجوا في ال sujet politique هذا. La deuxième question، نهبط باش ما نطولش، ما ناكلش بزاف الوقت. Pour créer une richesse، كيفاش باش au moins نخرجوا من التبعية هذيك تاع البترول؟ واش لازم الفلاحه؟ لازم ال tourisme؟ واش؟ شوف، يعني قلت لك رانا نرجعوا دائما للاشكاليه تاع يعني المنظومة اللي تسمح لك بهذا الامر. معناتها درك انت حاب تخلق ثروة اليوم في الجزائر، كيفاش تحبني تخلق ثروة اذا مثلا القطاع البنكي مازلنا في قطاع تاع القرون الوسطى، مازال عندك سوق سوداء تاع العمله؟ اذا الشباب مثلا يروحوا يديروا مشروع في قضية تاع انهم مثلا يقترحوا بطاقات بنكيه على الشباب وانهم يتحولوا في المعاملات البنكيه، يرفعوا بالمستوى قليلا، تبيعوا بتهمه التامر على الدوله. الجماعة هذوك تاع بايسيرا داروا شراكة مع بايسيرا وحبوا يدخلوا، لماذا؟ لانك تمس في مصالح تاع جنرالات. تروح للقطاع تاع الصناعات الصيدلانيه، كاين كفاءات في الخارج جزائريه، لو كان يحب يجي يستثمر في الجزائر يعني هو بنفسه يحب يخلق ثروة في الجزائر، يحب يقدم اضافه للجزائر، مش راح يقدر اذا ما كانش عنده جهات نافذة من ورائه. ما يقدرش، لانه لو يخلق الثروة هذيك ولو يخلق منافسه في القطاع تاع الصناعات الصيدلانيه، راح يضرب مصالح تاع ناس نافذين في النظام. Donc c'est que اليوم خلق، كي تقول لي خلق الثروه، خلق الثروة لازم بيئه، استقطاب استثمارات لازم بيئة تاع استثمار ايضا، ولازمك بنيه تحتيه، ولازمك مؤسسات، ولازمك ثبات تاع القوانين، ماشي كل نهار تخرج بقانون جديد. Donc c'est que المنظومة ما تسمحلكش بالشيء هذا اخويا العزيز. Donc même ال système bancaire تاعنا c'est un système archaïque، حبيت تقول انت؟ Il est archaïque، بصح ماشي ما كانش الامكانية باش يطوروه، parce que تقدر تجيب كفاءات من الخارج وتقدر تفتح القطاع البنكي وتقدر تخرج من الازمات، لانهم هم لا يريدون square في ليلة تحبسوا تغلقوا ال square في ليلة في كل الولايات، في ليله، راني نقول لك في ليلة واحده. علاش ما يتغلقش؟ Parce que كي فيه مصالح تاع ناس نافذين، والقطاع البنكي رجعي ومتخلف و archaïque، لانهم هم في مصلحتهم انه يبقى في هذا الشكل وانه المواطن يبقى ضحية تاع ابتزاز تاع الناس النافذين، باش غدوه انت كي تحب تروح تقرا في الخارج تروح تبدل الاموال تاعك في ال square، باش كي تدخل اموال من الخارج تروح لل square، وهم مصالحهم ماشيه. هذا واش نقدر نقول لخويا. شكرا لك اخويا العزيز. Bonne soirée، merci beaucoup. Merci à toi. Ah oui، malheureusement المواضيع هذه كي تحكي عليها هيا نزيدو له رابع مرة في نفس الساعة، نزيدو له فرصة. أنا والله ما نحكي. السلام عليكم. وعليكم السلام، لرابع مرة. راح دير محاولة معنا؟ راح دير محاولة وانك تناقش كبشر ولا لا؟ انا بشر، انا بشر، غير انت راك راك مانيش عارف راك سمعتني قبيل واش قلت على القضية تاعك تاع عدد من يتابعون، انه 3500 ولا مغربي تسمى كامل المغاربه، انه كاين واحد التناقض غير منطقي في القضيه. شوف شوف شوف، انا على بالي بلي كاين نسبه تاع قبايل، وكاين قبايل هذوك تاع القبايل ولاو ماشي مغاربه. لا، كاين نسبه، كاين نسبه. الحمد لله. كاين نسبه تاع مبروك عليكم، ما راكمش مغاربه، راه قال لكم باللي راكم جزائريين. كاين نسبه تاع الماك، الماك راه معاك باينه. هذوك انا ما j'ai rien contre، j'ai rien contre، j'ai rien contre toi. باش هو يكون لك موضوعي. مع الاول كانوا غير المغاربه، درك ولاو المغاربة والقبايل و les makistes. النسبه، اسمح لي الاخ شوقي، النسبة الكبيرة مغاربه. وانت مغربي ولا makiste؟ لا، انا جزائري. واللي كانوا يسبوا من البداية تاع البث ولا يخرطوا ولا، هذوك جزائريين ولا makistes ولا لاعبين دور؟ كاين racaille، racaille partout، racaille partout. Donc انت racaille. لا، انا ما سبيتكش. انا كاين شي مواضيع انا كبين قلت لك تحدثنا عليهم، parce que راه كيف خطره ها بوليزاريو ها تبون ها منا، بين شويه. صديقي. بين شوية بلي راك عندك. صديقي، اول مرة نشوف انسان، اول مرة نشوف بنادم يسب روحه، c'est incroyable. راك قلت باللي كاين المغاربه، كاين القبايل وكاين الباقي racailles اللي يطلعوا، donc انت من la racaille. وهذا سب. Oh là là. وهذا ماهوش سب. شكرا لك، شكرا، malgré racaille mais راني عطيتك اربع مرات. العفو العفو العفو. نزل، ما يحتاج اني نقول انزل صاغرا لانك صاغر اصلا بحكم انك وصفت نفسك ب la racaille. La racaille هي القاذورات كما اقول انا. مليح الانسان كي يكون متصالح مع نفسه. انا شوقي بن زهره مقيم في فرنسا ويحترم حرية الجميع، يعني انك توصف نفسك racaille c'est. فهمت انا. ربي يجيب لنا الصبر وخلاص. خصنا نشوفوا النوميدي هذا نوميد دي زد. هدف في مرماه. صار الله برك المنتخب الوطني ما يدير لناش هدف في مرماه كما هدف كاس العالم، هذا واش نتمناو. دوك يزيد يعاود يطلبها، ما عندهمش مشكل. ارجينينو ما على بالي ارجينينو. الله يزمك انت دوكا ما تريحش. انا تربية بيوت الرذيلة وش بيك هيك؟ بيت يزمك واش بيك؟ تربية الوالدة تاعك هيك رباتك الوالدة تاعك ولا بيت الرذيلة اللي خرجت منه؟ دائما ترمتك تاكلك انت. تربية بيوت الرذيلة. نزل صغير نتسب في التعليقات وزير معنا شوية مرخوف. هذا نتاج تربية بيوت الرذيلة الجزائرية لمن التحق بنا لأول مرة وما يعرفش ما هو موجود في المجتمع الجزائري. Parce que كاين ناس في التعليقات شغل أول مرة راهم جاو معنا. الزول الشوقي الزول. اصبر بالك هذا ضبط الهرمونات تاعو يا اخي. وعدته بانني نخليه اذا اعتذر ولا بالك يزيد يبين اخلاقه كما يحب. على كل حال انا عند وعدي. المحقق هو اللي ما طلعش، كيسمع الاعتذار هرب بالك. المحقق مكتوب المحقق والله ماني نشوف في الباقية. والمحقق هذا المحقق راهو يطيب. اصبر تشوف. دودو دودو اصبر نهبطو دودو. هذا نادية، حابين تهضروا معايا؟ نادية OK شكرا نادية. الزول طلعني، كيفاش نطلعك انت؟ مش دير طلب، احتاج الى طلبك باش نطلعك. 1 2 3 حاجة، هذا ما صعبهاش علينا بزاف. شو المشكل بالضبط؟ C'est bon. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك الاخ؟ لاباس؟ لاباس. Rebeu de luxe. والله غير bien خويا. Rebeu de luxe. De luxe. Luxe bébé. كاين بليدار. Bébé حنا لوكس، على بالك بلي حنا العرب لوكس خويا. العرب انت عربية؟ امازيغي عربي كيما حبيت حبيبي. عربي. المهم جزائري، المهم جزائري. عربي وحدك، عربي وحدك. نعم خويا. عربي وحدك حبيبي، عربي وحدك. معليش قبايلي انا d'origine قبايلي. لا لا اسمع، لا ما تقوليش عربي. ما يهمش خويا، ما يهمش. يا شوقي علاش الحاجة اللي تصرا في الجزائر اللي تجي contre ها خويا؟ ما تحب حتى حاجة جزائري، هذه اللي ما فهمتهاش. اي حاجة اسمع، تربح الجزائر ما تحبش، تربح في كرة السلة ما تحبش، الكاراتيه ما تحبش. انا كرة السلة اسمع la phobie خويا، la phobie من الجزائر. ربحنا في كره السلة حنا. اي حاجة اللي تربحها اللي ربحوها ما تحبهاش اخويا. فاش اي حاجة. ربحنا؟ فاش ربحنا؟ اي كيما هذيك الطفلة هذيك تاع واسمها، راك جيت بديت تعايرها وليت تقول انت راجل لا لا لا، ايمان خليف. لا عيب عليك يا شوقي، ماشي ايمان مليح. خليف، ايمان خليف les hommes. والله ما مليح اخويا، طفله مراة بصح ماركيتك اي حاجة الجزائر ديرها ما تحبهاش، ما تحبش شغل العلام تاع الجزائر يطلع، ما على باليش عندك شغل عقده ولا شغل ما عفسه هكذا. شكون دار الاعلام تاع الجزائر؟ شكون صممو؟ شكون صمموه؟ ايه، شكون خدمو؟ بصح السؤال هذا، واش دخلنا في السؤال هذا؟ انا انا نقول لك راح نبين لك باللي انا العلم تاع الجزائر عزيز عليا اكثر منك. كيفاش اكثر مني؟ زعما في زعما قول لي شكون صمم العلم الجزائري؟ لا لا، واش هذيك في راسك؟ ماشي هذيك اللي صممت الجزائر، ماشي الفرنسية، راك غلط. معلومة كيفاش اسمها؟ خاطئه. كيفاش اسمها؟ معلومة الفرنسية. خاطئه، هذيك جوارينا اللي داروها، هذيك جاروا قول. الدعاية. والله جوارينا اللي داروها؟ والله جوارينا. شكون جوارينا؟ التوانسه؟ جوارينا اللي منا. المغاربه. المغاربه، المغاربه. donc المغاربة مع هما كل اللي احتراماتي للمغاربة اخويا، راهم خاوتنا، ماشي ماناش وهذا راح نبين لك فقط بانك عندك متلازمة المروك. لا لا، والله ما عندي، والله غير صاحبي هنايا مغربي سعيديه. سلم على انت تقول الصحراء مغربيه. خويا دخلني في الصحراء، راني نهضر لك على الجزائر، حاجة اللي تحبها حاجة اللي نديروها ما تحبهاش. donc تحياتنا للمذلول اللي راهو قدامك واللي راهو يسمع فيك، تقول باللي الصحراء ما تقولش باللي مغربيه. كيفاش تتعامل مع مغربي وانت حاب تقسم له شوف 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 كاش صوتي، شوف كاش صوتي، شوف شوف، دخلنا في الصحراء. جيبوا المغربي، جيب المغربي اللي معاك. يدخلنا في المتاهة تاع الصحراء خويا. جيب المغربي اللي معاك. تاع الصحراء خويا. جيب المغربي اللي معاك، جيب المغربي اللي من السعيديه معاك. والله غير دوك يجي، دوك يجي، راح يشري، دوك يجي. ظهر راح يشري، إيه دوك. والله غير راح يشري، دوك يجي، دوك يجي، coiffeur حبيبي من السعيديه. اسمع، ما تدخلنيش في المتاهة تاع الصحراء خويا. ما اصبر اصبر. اصبر، سؤال سؤال ونروح. جيب لي المغربي، جيب لي المغربي خويا، جيب المغربي. والله نجيب، علاش حاجة كبيرة بانت لك زعما؟ جيب نهضر معاه جوج كلمات برك. يا خويا دوك يجي نجوزو لك، ماشي مشكل، والله غير دوك يجي. علاه بصح، علاه زعما في وسط الصحراء؟ هو اللي ما فهمتش، هو معيشك باش ما تخلصش له الواي ولا واش هو الحكاية؟ معليش، معيشني، هو مسلكني، رافدني. ما فهمتش انا، يرفدوكم بصح بلادهم حابين تقسموها لهم، c'est incroyable. رافدني هذا مسكين، راني عنده خويا، ويوكل فيا ويشرب فيا. دائما يرفدوكم، يوكلوكم، يشربوكم، وانتم تضربوهم في الدار. لا لا، ما تدخلنيش في المتاهة. خلينا خلاص، خلصنا من هذه. رجع شوقي، معليش، السؤال ونروح، سؤال ونروح، سؤال ونروح. انا ما نسبش، والله ما نسبش. اصبر دو لوكس، اصبر اصبر. تفضل تفضل خويا. زيد فضلك. الاعلام تاع الجزائر ماشي اشاعة مغربيه، راك انت برك مريض بالمغرب. حقيقة السيدة ايميلي بوسكون، اللي شوقي بن زهره هو الوحيد اللي يذكرها ويفتخر بها، دائما نقول بانها سيده فرنسية هي من صممت العلم الجزائري، انا دائما افتخر واحتفي بها. donc كيفاش تقول لي انت انا الاعلام تاع الجزائر ما نحبوش؟ ما قلتلكش ما تحبش، ماشي على الاعلام، انا نحكي لك زعما اي حاجة الجزائر ديرها، زعما تربح في اي حاجة تبريزونتي ما تجي contre ها اي حاجة. في كره السلة، شوف جيب لي وقتاش ربحنا في كره السلة والله. إيه مثال، عطيتك مثال في اي حاجة ما تحبش، عندك شغل la phobie، عندك واحد la phobie من الجزائر اخويا. صديقي. الله يجيب لك الشفا خويا شوقي، ارواح، مرحبا بك خويا، ارواح خويا، والجزائر بلادك، دور الدور وتعاود تولي ليها، ماشي مشكل. اسمع، جا المغربي، جا صديقك المغربي ولا ما جاش؟ مازال ما دخلش، مازال خدام. والله غير صاحبي، والله جاتك مغربه. لا لا، جيبو، حب نهضر معاه. ما تدخلوش المتاهة تاع الصحراء. على بالك باللي راح يقطع عليك المصروف لو كان نقول له واش قلت. شكرا لك صديقي. يا شوقي خويا، بالعقل، ما تقصحش اخويا على الجزائر، راهي بلادك، راهي بلادك مهما تكون بلادك. يبقى ناس ملاح هكا، ما تسبش ما تطيحش، بقى انسان محترم هكا، صافي. احنا جزائريين مربيين خويا، مربيين ولاد الاصل، ولا للفتنة خاوتي، لا للفتنه. لا للفتنه، والصحراء، الصحراء مغربيه. شوف شوف شوف، تم يدخل لك الصحراء، شوقي واعر يا اخو، واعر، والشرير هذا شوقي، هذا شرير. صحيح صديقي. الله خويا، بارك الله فيك صاحبي. هو جماعة لا للفتنه، بصح نقسموا لكم بلادكم برك، لا للفتنه، نحبوكم وعزاز علينا، وهذا صديق ويخلص عليه اللواي وكلش، بصح توصل للصحراء با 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 با، خاطينا politique. انا نقول لكم انا الفرد الجزائري حافظه، ما شغل هكا كتاب مفتوح بالنسبة لي، على بالي les réflexes، على بالي ما هكا كبرنا. لا للفتنه، نقسم لك بلادك، لا للفتنه، بصح البوليساريو نحتضنهم في تندوف ونسلحهم، ومرة على مرة يقتلوا لك واحد في السماره عادي. oui، لا للفتنه، بصح 30 الف جندي مغربي ماتوا في القضية هذه، والجزائر صرفت ملايير الدولارات فيها من اموالنا. ولينا دركا ب les citernes، الماء ما عندناش. علي مات قاعد ولا موت واقف؟ انا شفت غير علي يموت، donc يا قاعد يا واقف. يا علي باعوها، يا علي افتح ميكروفون، باعوها. علي افتح. خصنا نشوف واحد اخر parce que هذا je pense علي ماهوش واقف. ابناء الشهداء. غدوه روح تعشوني ذابح زبي روحوا كونوا انت وياه ولد. تربية بويا الرديرة، ضبط هرموناتك برك. علاش كي طلعوا عند شوقي بن زهره الهرمونات تاعكم ما تقدروش تضبطوهم؟ عارفين عندهم الانفعالات معايا. انا jamais نشوف الفرد الجزائري في الحالة الانفعاليه اللي يكون فيها معايا انا بالذات. كاين ناس surtout القبائل والمغاربة تاني، مرة على مرة يقولوا يبعثوا لي شهادات، عباكم مجرد ذكر اسمي امام فرد جزائري من خارج منطقة القبائل يتسبب في حاله هستيريه غير طبيعية. نتكلم لكم عن الحياة الواقعية، السب، الشتم، العبارات النابيه. والقبائل راكم تعرفوا aussi parfois المغاربة يحبوا يستفزوا، تسمى يقول له راني نتفرج في شوقي ولا يقول له كما قال شوقي بن زهره، donc تولي القضية شوية. بصح الحالة الهرمونيه اللي يكونوا فيها معاي c'est صح من تقبل، لا ادري ما هو السبب صراحة. est-ce que كاين جزائري واحد جاب عجله في الازمة هذه تاع العجلات وقال لك نبيعها لكم وبسعر، والله شوف بسعر ماشي prix coûtant، ندي la marge تاعي mais تكون la marge خفيفة. والسلطات الفرنسية راني مازال ما ديكراغيتش القضية هذه تاع بيع العجلات، ما كان لا تبعثوا لي l'URSSAF. رانا غير في واحد الجو، راه واحد الموضوع هكا، ما تدخلوش رواحكم على l'URSSAF، ما تبداوش طاقيو لنا في l'URSSAF هنا وتقولوا لهم شوقي بن زهره بائع عجلات بطريقة غير قانونية. رانا juste في واحد الجو.